أنا الله يتني كلمة أمس لا خلا ولا عدم، كلمة كويتية قح. يعني الله لا يحرمنا منك. والله لا خلا يعني الخلاء هو الفضاء كون سبحان الله، يعني ولا عدم يعني الله خلق الكون من عدم جل في علاه. يعني لا خلا ولا عدم تدري معناها الله صح. لا يحرمنا منك، بس هو سبحان الله مصير الدنيا إلى الفناء لا تصبى إلا لصاحب الملك، فسبحان الله تفكروا في الملك. والمكان الوالد سيدنا هاشم سيدنا احمد رفاعي وزيرنا بشق الطريقه الرفاعي الصوفيه يقول سيدنا محمد صلى الله عليه وطبيب شفينا محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم يقول تفكروا في ذات الله ولا تتفكروا في الائه. يعني اي نعم قول سيدي عباس المطي الله ندخله بسمك خالي من العمدان عمدان فلا خلا ولا عدم. يعني هي كلمه حلوه بس على الواقع يعني مداها قصير. شنو سيد؟ يعني ما يعني لا خلا وعدم ما تقدر. لا خلا ولا عدم، تعرف شنو عساني ما فقدك. اي بس بالحياة. الله لا يخليني منك. ادري بس بس كلمة مداها قليل. اي مداها قليل فعلا. صح. بس هي معناها وقال شيء بقلبه ان الله لا يحرمه منك. صح صح. بس كلمة منو يعني ياما ناس قالوها والله يرحمهم واللي المرضى، فهي كلمة حلوة بس طبعا. الملك. حلوة باللسان تصفي لصاحب الموت. نعم سبحان الله. الحين ليش يقول لك واحد تعطيه ما يبين بعينه الله. هذا شو يقولون عنه؟ هذا وجه من فهره الله. يعني ما يبين بعينه. هذيل اهل المقابر ياما عطوا وياما اكلوا وشربوا وعالجوا وناس قالوا لهم كلام حلو وغيره، بس تصفى الى صاحب الملك الذي له له الخلاء وله العدم وله كل شيء ومن شيء لا يسبع بحمده ولكن لا تبقى. نقطع المسجد الله يرحمه منو؟ اساته سيد يوسف الرفاعي. نقطع نوصل الديوانيه يقول له روح يا عباس الله يسخر لك الجيوب ويفتح لك القلوب ان شاء الله. اي صح كانوا يونا مال لجان بنغلاد والسلانكا والهنون والله يقول له روح سد عازم خلهم القلوب والجيوب. يا رب ان الدنيا ما تخلى ولا تنعدم من اهل الله الصالحين الصوفيين والصوفيات الذاكرين الله وكثيرا والذاكرات والمصلين على حبيبه شفيعنا طبيبنا محمد. الحمد لله خلف خلفه صالحه. شكرا سيدي. وانت منهم؟ الوالد كان يقول المحسوب كالمنسوب. والله ما مات سيد يوسف. اي أيوة والله هذا اللي ما خلف خلفه ما فيه خير مات الله يرحمه. صح. بس اللي عنده خلفه مثل الدكتور مثل المستجار مثل خالد نعم. شكرا احمد ومؤيد عبد العزيز وجميع الاخوات يعني ما يقدروا خلفوا ما مات خلفوا طيبه. اي الحمد لله ما في ما عليهم قصور. لا خلا ولا عدم. اي والله لا خلا ولا الا لله فهو له كل شيء وان من شيء الا يسبح. جعل عيني ما تبكيك الله. لا بس بالحقيقه لازم تبكي. يقول جعل عيني ما تبكيك. اي يعني نفسها لا خلا ولا عدم. يا رب انك ان احنا في كونك ما تخلى ارضك وكره سمائك وارضك وكرتك الارضيه من الناس الذين يذكرون الله صلى الله عليه وسلم نبيه ويساعدون ويكونون خير خلف لخير سلف. وما تنعدم من كائناتك ومحبينك يا الله. فلك الفناء فلكل الفناء ولك البقاء وشكرا.